يا مرحبا بالشباب، اليوم ان شاء الله راح نروح نزور مكان اسمه جنة الدنيا. هذا المكان موجود بدولة سريلانكا، يقولون انه هو احد اجمل 10 اماكن موجودة بالعالم. فراح نروح نشوف هذا المكان ونشوف يستحق اسم جنة الدنيا لو لا. بس قبلها يا شباب تعالوا نروح بجولة بسيطة نتغدى بها غدا سريلانكي، ونشوف الشعب السريلانكي البسيط شلون عايش، وايضا نشوف اعلى صخرة موجودة بدولة سريلانكا، وبعدها نروح نشوف جنة الدنيا. عبالكم يعني بس بالعراق توك توك، احنا هناك التقليد، هنا الاصل. مو سهلة، سهلة لكن مو سهلة. نص ام الغابات. هسه شنو شباب؟ هسه جولة بالبحيرة. بس شنو البحيرة؟ وعبالكم بحيرة الحبانية الصناعية وما ادري شنو، لا هنا كله طبيعي. عشان يكون البحيرة والجولة شلون حلوة. وهسه شباب طبينا وين؟ الكوخ. شوف الكوخ ترتيب، وهيك اول ما استقبلونا بهذا طم طم طح بح طم طم طح هيك ما ادري شنو هيك. وهسه احنا بالكوخ. هسه قاعد تقشر جوز الهند، يا طلع الجوزاية بعد بالنص شلون تفتح شو اسمه القشر مالتها، طلع لنا جوز الهند. هذا اللب مالته، شوفه شلون طريقة حلوة مسوين، شلون كذا. بس بعد شلون جابوا لي المي بطريقة كلش nice. وهسه خل اشوفكم شلون يطبخون، الطبخ مالتهم شلون لطيف وحلو. Hi hi. هذا التمن وهذا مدري شنو، المهم تفاصيل كلش حلوة. You can drink, madam. Okay, thank you. هذا الخبز بس بجوز الهند، طريقة العجن مالته فد شي. هذيك الحلاوة هناك، هاي الحلاوة سووا هيك قوالب. هذا يسوي coconut sambar، هذا اكيد سبب coconut sambar. والله يا عمي فد شي مرتب. باع الأوعية مالتهم الجدورة والمواعين كلها بهالطريقة هاي، كلها من جوز الهند منها وإليها. كله على الحطب. هاي هيج طريقة تحضير الأكل، شلون يحضرون الأكل. بعد البضاعات مالتهم شلون حلوة. هذا هنا مال موز مسوين، وهذا تمن، هاي هذا pumpkin. شنو يعني pumpkin؟ Pumpkin هذا بطاطا كان لا. باذنجان؟ انا اوريك على طريق هنا، خلاص. ها okay، نخلي يعني هذا شوي. Vegetable. نخلي شوية. هذا سلطة. سلطة، okay، شوية سلطة، and this؟ هذا ميدي منتين، هذا فواكه. فواكه. إيه. Okay. فواكه خاري، هذا بعد خضار. خضار. هذا بعد معلوم منك هذا. ها، هذا عرفه، هاي لوبيا، عرفت اللوبيا، لوبيا. لوبيا. Yes. هذا coconut sambar. ها، هذا Coconut خبز. Sambar. هذا خبز. هذا السمك، هذا شيبس. هذا سمك مال البحيرة، وهذا chips، chips بعدين، okay. Please come, madam. It's rice. Okay. هنا يسوون الطحين، طحين مال تمن. You try, madam? هسه وين رايحين؟ راح نروح نصعد هاي الصخرة. هاي الصخرة تدرون كم باية؟ 1500 باية، أعلى صخرة بسريلانكا أو أعلى مكان بسريلانكا. الله يستر شلون راح نصعدها. بسم الله، بعدني هنا وتعبت، صار من اجينا ما ادري شنو هاي. هسه راح نصعد فوق العرعر. والله موتنا هذا الدرج، شوفه يبو، نبى نروح منه، نبى نصعد هناك. يا الله، شو راح يوصلنا للكائنات. اشوفكم فد شيء غريب، يعني بصراحة كلش غريب. هذا هو أكبر معبد البوذا موجود بسريلانكا، طبعا كلش كبير. هذا هو بوذا، طبعا هي الديانة الأساسية بسريلانكا هي البوذية، يعني هم مو مسلمين ومو موحدين، يعتبرون كفار، بس خلي أشوفكم معالمهم الدينية اللي هم يعتبروها، يعني هم يعتبروها دينية حسب اعتقادهم. هذا هو معبد بوذا. هنا أنا مخليله مثل فد أماكن هيجي. هاي عندهم هاي السالفة اللي هي بصراحة ما فاهمة أنا لحد الآن، ما أدري شنو عندهم، هيجي مسوين تماثيل تمشي هيجي، تمشي بعد، تمشي بهذا الاتجاه لحد ما هي توصل البوذا. يعني أشهد أن لا إله إلا الله. شباب، يعني هذا كله شرك، يعني كله شرك وكفر، استغفر الله يا ربي. بس أنا لازم أشوفكم، يعني أشوفكم هم شنو يعتقدون وشنو تفاصيل الديانة مالتهم. هذا هو بوذا، وهذا يعتبروه أكبر معبد البوذا. بعضهم هذول كلهم تماثيل، وعلى أساس هذا هو التمثال الكبير، يعني عبدة الأصنام. معقولة بزمن 2024 اكو ناس تعبد الأصنام؟ ما أدري والله شنو السالفة، فشي غريب والله ما أدري. المهم طبعا هو كلش كبير هذا التمثال، صنم كلش كبير. شنو يلبس حلقة هو؟ هاي. Okay، هذا هو المعبد. الحين ما يصير ادخل له لان انا مسلم، يعني ما يصير. Okay، ذول السياح هيجي يتفرجون سوالف. Yep, let's go. راح نروح جولة المكان اسمه جنة الدنيا. Okay، هاي بدايته، بسم الله ما شاء الله. راح اشوفكم الجنة الحقيقية. باوع لهاي الجنة، باوع، بسم الله ما شاء الله. على مد البصر. هنا نخو الجبال فوق الغيوم، فوق الغيوم حرفيا. بسم الله ما شاء الله. هذا كله چاي، كله چاي. حاليا احنا بجبل، وين صاير؟ فوق الغيوم. باعوها، الغيوم جواني، تمام؟ هاي كلها الغيوم جواني. زين، شنو الغريب بالموضوع؟ Okay، الجبل فوق الغيوم وعالي. الغريب بالموضوع انه فوق قمة الجبل باوع شكو. لا لا، هاي مستحيلة. مال اكو هيك بحيرة فوق الجبل، فوق. لا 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 لا، عزلوا عزلوا اوروبا، عزلوا افريقيا، عزلوا اسيا. لا، احنا باسيا، مستحيل هيك، يعني ماكو شيء. والله احنا فوق قمة الجبل، خاف عبالكم احنا جوا. هذا الجو والله، شوف اصلا ما يبين. هذا طبعا ال zoom فيه 10 هسه، ذاك الشارع ال zoom فيه 10، اذا اسوي ال zoom الطبيعي ما يبين اصلا، تخيل. راح اشلب، let's go. Okay, come here Okay. And sit down. Now you can go. Go. الله، thank you. نروح نمشي. هذا touching نوم سكر. بس طختنا من هذا هو. يا الله، بللت يا حبيبي. نص الغابة، شلال لطيف، شلال حلو، ومن هنا فوق الشلال. حاليا انا هاي قعدتي، قاعد قبال هذا المنظر. هذا الفندق اللي راح نبقى بيه اليوم، فندق كلش حلو بصراحة، 5 نجوم. وين؟ نص الجبل. وهذا الأضوية ذنيك كلهن بيوت. مطعم ال open buffet كلش راقي ومرتب صراحة. الفيديو القادم ان شاء الله راح نتعرف على طريقة صنع الاحجار الكريمة والخواتم الغالية مثل الالماس والياقوت والمرجان، وايضا راح نشوف ال rafting وطريقة السباحة بالانهر الجارية داخل دولة سريلانكا. ايضا راح نشوف يا شباب اسماك القرش عن قرب داخل احواض عملاقة، بالاضافة الى حفلة شعبية وهواي اشياء راح نكملها ان شاء الله بالفيديو القادم. كل اللي اريده منكم انه تدعمونا ب like و share واشتراك وبس. احنا وصلنا نهاية الفيديو، في امان الله وحفظه.